السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الأول من سلسلة تصحيح امتحان الوطني موحد البكالوريا الدورة العادية 2019 مادة المحاسبة والرياضيات المالية شعبة العلوم الاقتصادية والتدبير المحاسباتي. هنا هذا غيكون خاص بمسلك علوم التدبير المحاسباتي. نبداو على بركة الله. الدوسي نيميرو 1 travaux de fin d'exercice et pas de synthèse. دونك قراو هاد الباراغراف الأولى. Donc l'entreprise Hebatex كذا spécialisée dans la fabrication. C'est très bien. Donc كدير fabrication كذا كذا. Ou l'exercice travaux d'inventaire relatif à l'exercice 2018. Donc l'exercice هو ديال 2018 اللي غنخدمو عليه. Donc document numéro 1. L'amortissement. Brevet, marque, droit et valeurs similaires. Donc la valeur d'entrée, le mode d'amortissement c'est dégressif, coefficient 1,5, 4 ans. Très bien, donc extrait du tableau des amortissements qui est l'annexe numéro 2. Très bien, معلومة مهمة جدا هذه. Matériel et outillage, donc une machine de découpe de tissu acquise le 3/4/2010 pour une valeur de 600 000, mode d'amortissement constant, extrait de la balance avant inventaire, voilà. Aux sessions le 19/2/2018, la machine de découpe de tissu a été cédée. Donc, تباعت la machine de découpe. Donc, le 2018. C'est très bien. Donc, le document de provision. حتى نساليو l'amortissement ديالنا. نجيو نشوفو les questions. Donc, travail à faire. Calculer le taux d'amortissement de la machine de découpe de tissu. Donc, voilà la machine. عطيناش le taux ديالها. Donc, حنا خصنا نحسبوه. C'est très bien. غادي نخدمو السؤال الاول بالقاعده ديالنا. شنو هي القاعده؟ كتقول لك لا دوطاسيون او بيان لو كومول كيساوي لا فالور d'origine fois le taux fois n sur 12. دونك هذه القاعده ديالنا، يعني كلشي مقسوم على 12. حنا هاد القاعده بغينا ناخدو منها لوطو. دونك خاص يكون عندنا كلشي مع هذا لوطو. نشوفوا واش عندنا المعطيات كامله. الكومول فوالا لامورتيسمون ماتيريال اوتياج، ها هو عندنا لو سولد كريديتور. دونك هذا الكومول دامورتيسمون ملي كيكون سولد كريديتور. دونك كومول دامورتيسمون ملي كيكون في الديبي، راه سيتادير ان هذيك لا ماشين خرجات، بعتها او صافي، المهم كتحيد من البيلون ديالي. دونك هنا السولد كريديتور هو هذا، دونك كومول هو هذا. عندي امتى دخلات؟ دونك عندي ان، عندي لا فالور دونطري. دونك لقى تي باستعمال شويه ديال الرياضيات. دونك تي انا باغي تي، اذا تي غندير برودوي اون كروا. اذا تي كتساوي لا دوطاسيون اللي في هاد الحاله عندنا هو الكومول، غنخدمو بالكومول. دونك دوطاسيون فوا 12 وغادي نقسمها على لا فالور دونطري فوا ان. فوالا، دونك هادي هي القاعده باش غادي نجبد لوطو ديالي. اذا ناخدو المعطيات ديالنا. الكومول هو هذا، اذا غادي ناخدو فوالا الكومول. دونك لو طو كيساوي، دونك الكومول هو هذا فوا 12. مزيان، مقسومه على لا فالور دوريجين. دونك لا فالور دوريجين هي 600 000 fois n. Donc n غادي نحسبوها le 4 في 2010. donc دخلات في le 4 2010.
Donc كناخدو 13 moins 4. Donc il y a 9 mois. 9 mois en 2010. 9 mois en 2010. 12 ديال 2011. 12 ديال 2012. 12 ديال 2013. 2014. 2015. 2016. 2017. فوالا شحال عندي 93 شهر. علاش حبست في 2017؟ لان هذا افون انفونتير، يعني لانفونتير ديال 2018 راه ما داخلش في لا بالونس، يعني حدي حد 2017 دونك غنحبس في 2017. اذا 93 غادي ندير 93. هذه هي المعطيات ديالي. اذا شنو غادي ندير؟ ما عليا الا انني نحسبها بالكالكولاتريس. دونك انا غادي نعطيها ليكسيل يحسبها. غادي تعطينا سي 0.125 الى ضربتها في 100 غادي تعطيني 12 donc 12,5. donc c'est 12,5. donc l'auto هو 12,5%. هذا هو l'auto ديالي. 12,5% هو l'auto d'amortissement. c'est très bien. donc نعاودو نحسبوها بكالكولاتريس بالنسبة للناس اللي استعملوا الكالكولاتريس. donc عندي 581,250 في 12 مقسومة على 600,000 fois 93 fois 100 ديال pourcentage. donc c'est 12,5%. donc هو l'auto ديالي. La deuxième question. Donc la deuxième question, c'est compléter l'extrait du plan d'amortissement de la machine de découpe de tissu. Annexe numéro 1. Donc on va sur l'annexe numéro 1. Voilà. هذا هو l'annexe numéro 1. قال لك نعمره. La valeur d'entrée, l'annuité, l'amortissement cumulé ou la valeur d'amortissement. Donc هنا لاحظوا معايا. اولا الى بغيت نلاحظ، الى كانت عندي شويه قوه الملاحظه، غادي نلقى ان الكومول دامورتيسمون قريب بزاف من لا فالور دونطري. لا كومول دامورتيسمون قريب بزاف من لا فالور دونطري، سيتادير ان بقات ليها دوطاسيون وحده وغادي تولي توتالمون امورتي. دونك هاد الدوطاسيون هادي شحال غادي تكون؟ غادي تكون هي 600,000 موان الكومول غادي تعطيني 18,750. يعني بقات دوطاسيون وحده هي اللي بقات وغادي تسالي. مزيان. وحاجه اخرى، شنو هو لوطو ديالي؟ هو 12.5. هذا هو لوطو ديالي. لوطو ديالي هو 12.5. دونك انا كنحاول نفكر معكم، كنحاول نلقى معكم بزاف ديال الحلول باش ممكن انكم تخرجوا. دونك لوطو ديالي هو 12.5. شنو هو عدد السنوات اللي غيعطيني اللوطو ديال 12.5؟ دونك غادي ناخذ 100 ونقسمها على 12.5 حسب القاعده ديالي ديال اللوطو. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 8 سنين. دونك 8 سنين هي لا ديوري دو في ديال هاد لا ماشين هادي. 8 سنين. فوالا. من 8 سنين امتى دخلت؟ هي دخلت في 2010. دونك غادي تسالي في 2018. 8 سنين. فاهمين؟ غتسالي في 2018. وبما ان عندي انا ضربات 4 شهور هنا ياك، اذا البقيه خصها تضربها هنا، خصها تضربها في 2018. يعني شحال غتضرب في 2018؟ دونك انا 8 سنين. لاحظوا معايا مزيان، 8 سنين شحال فيها من شهر؟ فيها 96 شهر. انا قبيله من اللي حسبت خدمت هنا شحال لقيت؟ ملي خدمت هنا لقيت 93. ديجا هي ضاربه 93،
يعني شحال بقى لها من شهر. إلا نقصت 93 هنا بقات ليها 3 شهور، يعني 3 شهور اللي بقات ليها وتولي توتالمون امورتي. إذا ملي غادي نبغي نعمر البلون ديال البلان دامورتيسمون ديال العام الاخر اللي هو 2018، غادي ندير لا فالور دونطري اللي هي 600000. لانويتي ديالي شنو هي؟ غادي ناخد 600000 في 12,5 في 3 ديفيزي سور 12 ديفيزي عاوتاني سور 100 لأنني ما ضربتش في 3%، دونك هي 18750. نعاود، دونك 600000 فوا 12,5% فوا 3 سور 12 غادي تعطيني 18750. دونك لانويتي ديالي هي 18750. الكومول بما أن هي أصلا شحال كان عندها الكومول؟ كان عندها هو هذا، وهذا إلا زدت عليه هذا غادي يعطيني 600,000 اللي هي لأنها توتالمون امورتي، لأن هادشي اللي بقى فيها توتالمون امورتي. دونك لا في ان ا سي زيرو، دونك مبقاتش عندي لا في ان. مزيان، هنا غادي يطرحوا بزاف ديال لي كومونتير والاسئله. غادي يجي يقول لي لا انت خديتي ضربتي هنا في 3 سور 12 وهي تباعت في لو موا 2، دونك خاصك تضرب غير في جوج، ما تضربش في 3. دونك بالنسبه لهاد الناس هادو غادي نذكرهم ان راه في لاشين كاين درس ديال لامورتيسمون، ممكن اننا نرجعوا ليه ويشوفوا باش يضبطوا المسائل ديالهم مزيان. والدرس راه مكون من 5 ديال الاجزاء، دونك ممكن انك تمشي بشويه بشويه لك. هنا السؤال هو انني خصني نعمر لو بلون دامورتيسمون. دونك لو بلون هذا هو، هذه هي لا كيسيون ديالي. دونك لو بلون دامورتيسمون شنو هو لو بلون؟ راه حنا كنقولوها بالدارجه ديالنا، كنقول لك البلان. دونك انت داير بلان، باغي تخرج مثلا، باغي تلبس تيشيرت مسكم، فاش بغيتي تخرج لقيتي الدنيا مضبه وشتا غتصب، شنو غيوقع لك؟ غادي تبدل، ما غاتاخدش داك التيشيرت مسكم. دونك في هذه الحاله هذه البلون ديالك غادي يتبدل، هادشي اللي كاين. دونك انا نهار كندخل شي ايموبيليزاسيون عندي كندير لا بلون دامورتيسمون، راه ما كنقولش انني غادي نبيعها وسط شي عام ولا غنبيعها، دونك انا خدام بها. جات واحد الحاله ديال لا سيسيون، دونك ديك الساعه هضره اخرى. اما البلون راه هو البلون، فاهمين؟ دونك كيتحط كيف ما هو، ما فيش بعت ولا ما بعتش ولا دي البلون كيتحط كيف ما هو. حتى كتبغي تحسب الدوطاسيون ديال داك العام عاد كتشوف شنو داخل في داك العام. دونك انا البلون كنحط البلون صافي، هادشي اللي كاين. اذا جاوبنا على السؤال ديالنا، نجيو للسؤال الثاني. calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2018. نجي لي زيموبيليزاسيون اللي عندي البروفي وعندي ماتيريال يوتياج. دونك البروفي اولا ديغريسيف، عطاوني واحد لانكس نيميرو 2 قالوا لي راه كاين فيه اكستري دي طابلو دي زامورتيسمون. دونك خصني نرجع ليه، ربما تفيدني شي حاجه هنا، لان لاحظوا معايا هذا داخل في 2017 وانا مطلوب مني نحسب دوطاسيون ديال 2018. اذا ربما ان في هاد لانكس نلقى شي حاجه غتساعدني. دونك غادي نجي لانكس نيميرو 2، فوالا لانكس نيميرو 2. دونك شنو عندي؟ البروفي، فوالا كومول ديبي ليكزارسيس. دونك سي تري بيان، هذه معلومه مهمه جدا. علاش هاد المعلومه مهمه جدا؟ لان لاحظوا معايا نتوما مطلوب منكم انكم تخدموا الدوطاسيون ديال 2018 وهذه داخله في 2017 وعندي لو مود ديغريسيف. ولو مود ديغريسيف كنعرف انني كنخدم لانويتي ديالي باعتبار لا في ان ا ديال العام اللي فات. دونك كيف ما قلنا ان
في هاد لانكس لقيت واحد المعلومه مفيده جدا اللي هو الكومول دامورتيسمون ديال العام اللي فات. علاش مهمه هاد المعلومه؟ لانني انا عندي لو مود ديغريسيف، ولو مود ديغريسيف كيخدم على لا في ان ا ديال العام اللي فات، لا في ان ا اللي بقات من العام اللي فات. دونك انا عوض انني نخدم نلقى لا في ان ا ديال 2017 باش نخدمها في 2018، دونك انا ديجا عندي الكومول عطاوه ليا في هاد لانكس هذا، ها هو عطاو ليا في هاد لانكس اللي هو 27,800. اذا ممكن ناخد 11,200 اللي هو الثمن ديال البروفي ونقص منه 27,800، وبالتالي هذه هي لا فالور دو باز اللي غادي نخدم بها اللي هي 83,400. فاهمين؟ وغادي نضربها في 37.5%، غادي تعطيني 31,275. دونك 31,275 هي الدوطاسيون ديالي. 31 دوطاسيون ديال البروفي هي 31,275. دونك 275 هذه هي الدوطاسيون ديال البروفي. دونك شي ناس غادي يمشيو غادي يخدموا عادي، دونك غادي ربما يقدر يضيع الوقت. لاحظوا هذا انا ممكن نجبدها. دونك انا عندي لا فالور دوريجين ديالي اللي هي 111,200 وعندي لوطو اللي هو 37.5. كيفاش لقيت لوطو 37.5؟ انا عندي، لاحظوا معايا، عندي 4 سنين. 4 سنين هي 25%، و 25% الا ضربتيها في 1.5 تعطيك 37.5. ها هي 25 في 1.5 هي 37.5. دونك بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يخدموا ما ردوش البال لهاد لانكس هذا، دونك شنو غيديروا؟ غادي ياخد 111,200 وغادي يضربها في 37.5%، وغادي يضربها في عدد الاشهر اللي عنده. دونك انا عندي شهر 5 حتى شهر 12، دونك هي 8 شهور. دونك فوا 8 ديفيزي سور 12 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 27,800. دونك هذه هي لا دوطاسيون ديال العام اللي فات. بما ان هي داخله العام اللي فات، دونك هي لا دوطاسيون وهي الكومول في نفس الوقت. فاهمين؟ هي اللي لقيت في الطابلو هذا، هي اللي لقيت في الطابلو هذا. دونك ممكن الا رديت البال الطابلو كنجي كناخذها ديريكت، كنشد دابا لا فالور. دونك لا في ان ا هي لا فالور دونطري موان الكومول، غتعطيني لا في ان ا اللي غنخدم بها هذا العام. انا لا الكومول معطيني في الطابلو، يعني خصنا نرد البال لهاد بعض المرات لهاد الملاحظات هادو. انا معطيني الكومول في الطابلو. اذا غادي لقيت الدوطاسيون ديالي، هي لقيتها ديال هذا العام. غادي نمشي نشوف دابا الدوطاسيون الثانيه اللي هي ديال لا ماشين ديالي. دونك انا كانت عندي لانويتي ديالي. كاين الناس اللي غيجي غيقول لك هذه الدوطاسيون بما انك درتيها في البلان دامورتيسمون، غنقول لا هذه في البلان دامورتيسمون ولكن ملي غتبغي تحسب انت الدوطاسيون هنا غناخذوا بعين الاعتبار داك لو موا اللي تبعت فيه. اذا غادي نجي غادي ناخذ 600,000 وغنضربها في 12.5%، هو لوطو اللي لقيت في الاول، وغنضربها في 2 مقسومه على 12 لانها تبعت في شهر 2. دونك لا دوطاسيون ديالي، لا دوطاسيون ديال لا ماشين ديالي شحال هي؟ 12,500. شفتوا دابا الفرق ما بين بلون كونطابل ما بين بلون دامورتيسمون والدوطاسيون؟ راه هما قال بلون دامورتيسمون. بلون هو واحد البلون تديرو مصوبو، شاءت الصدف او شوف علاش تباعت في داك الوقت، دونك ديك الساعه كنحسب لها دوطاسيون ديالها. ولكن البلون راه كيتحط اوديم، هذا هو البلون في العام الاخر غادي تمشي 18,750، ولكن ملي تباعت هي في لو موا 2 دونك في الدوطاسيون 12,500. فاهمين؟ اي فوالا هذا هو الدوطاسيون ديال البروفي، وهذا هو الدوطاسيون ديال لو بلان عفوا دوطاسيون ديال ماشين اي اوتياج. دونك نرجعوا لي كيسيون ديالنا.
Troisième question, c'est passer au journal les écritures de régularisation relatives aux dotations aux amortissements de l'exercice à la sortie de la machine de découpe de tissu CD. C'est très bien. Donc, هنا غادي نحط داكشي في الطابلو ديالي في الجورنال ديالي غادي نحطو. دونك الجورنال غادي نمشي فوالا. دونك الجورنال هو هذا 31/12 من داك العام اللي هو 2018. غادي نجي غادي نحط اولا الدوتاسيون ديالي. بما انني غادي نحط الدوتاسيون ديال البروفي هي الاولى. الدوتاسيون ديال البروفي هما 6192 دونك ان كوربوريل. وغادي نحط الثانيه الماشين كوربوريل دونك هو 6193 dotation d'exploitation des amortissements des immobilisations corporelles. هنا غادي نحط 2822 اللي هي l'amortissement ديال البروفي. وهنا غادي نحط 28332 وممكن نحط 2833 دونك هنا ما دخلاش نديرو 2833 دونك سي امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. وغادي نحط الدوتاسيون ديالي. دونك شحال الدوتاسيون ديالي هنا غادي نجي الدوتاسيون الاولى هي 31275 31275 والاخرى 12500. دونك سي لا ميم شوز هنا اي سي لا ميم شوز هنا. Et voilà, on a qu'un des dotations de l'exercice 2018. D'abord, on joue la sortie. Donc, la sortie, tu as même date. شنو عندي؟ عندي cumul d'amortissement. Donc, غادي نجيب هادي هنا cumul d'amortissement ديالي matériel et outillage. وعندي la VNA ديالي اللي هي 6513 وهنا الماتيريال الاوتياج اللي هو 2332 ماتيريال الاوتياج. وغادي نحط دونك ماتيريال الاوتياج شحال يساوي 600000. الكومول دامورتيسمون ديالي شحال؟ هاد الكالكول كديرو لهم في الورقه. الكومول دامورتيسمون غادي يجي الكومول دامورتيسمون دونك شحال كان. هذا هو الكومول دامورتيسمون ديال حدو العام اللي فات دونك 5185250 وغنزيد عليه الدوطاسيون ديال العام اللي هي 12500 دونك هي 593750 دونك 593 750 ولا في ان ا اللي بقات شحال بقات هي لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي دونك لا في ان ا هي 6250 دونك لا سورتي ديال ديك ليموبيليزاسيون ماتيريال اي اوتياج. سالينا من هاد لا كيسيون هادي هادشي اللي مطلوب منا ياك. دونك فوالا لا سورتي و جيستيفي بار كالكول. دونك لي كالكول اللي درت انا غديرهم نتوما في الورقه. Donc, compléter l'extrait du tableau des amortissements qui est une flanix 2. Donc, c'est une كملو. Voilà, وهذا. هنا خصني نكمل هذا. C'est très bien. غادي نكملو. ها هو أنا ديجا رسمتو هنا. Voilà. Donc, cumul d'amortissement في début d'exercice. شحال عطاوني هما؟ عطاوني 27800. دوتاسيون ديال هاد العام. شحال الدوتاسيون ديال العام غنديرها هي هادي. دونك الدوتاسيون ديال العام هنا قالك لامورتيسمون ديال سور ايموبيليزاسيون سورتي اللي خرجوا. دونك البروفي ما خرج دونك ما عندي والو. والكومول في لافان. الكومول في لافان شنو هو؟ وهذا بلوس هذا. دونك كومول في لافان غادي نديرو
لا الكومول اللي بديت به زائد الدوطاسيون ديال هاد العام. اي فوالا. بالنسبه للإتمو انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، شحال كان عندي في الكومول في الديبي، هو اللي عطاوه ليا هما في لا بالونس. دونك غادي ناخد وهذا اللي عطاوه ليا في لا بالونس، حطونا غنزيد عليه لا دوطاسيون، ماشي اللي في البلون. حنا هذا قلنا البلون، لا دوطاسيون. لا دوطاسيون انا حسبتها هي 12500، دونك غادي نزيد عليه 12500. هاد الإتمو خرج، هاد الماتيريال اوتياج خرج، دونك ملي خرج شحال كانت مديوره عليه ديال لامورتيسمون. دونك مديوره عليه كومول اللي كان عليه زائد دوطاسيون ديال هاد العام. والكومول في الفان ما تجيش دير لا في ان ا اللي لقينا هنا، ما تعاودش تحط ليا هادي، ما تقولش ليا راه باقا شي حاجه، راه باقا شي حاجه دونك غنحطها. نو، هذا راه خرج ما بقاش عندك، اذا ما بقيتي غتحسب عليه لا كومول ولا والو. دونك هنا ما عندنا والو. فوالا دونك هذا هو الطابلو ديالنا كيفاش غادي يعمر. دونك نشوفو واش باقي شي كيسيون اخرى خاصه بلامورتيسمون. فوالا دونك بهذا نكونو سالينا الدوكيمون الاولى، لي كيسيون الاولى الخاصين بلامورتيسمون. دونك الى الجزء الاخر ان شاء الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.